السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بصحة جيدة. كما كنتوا تشوفوا اليوم جيت بعد غياب، يعني غياب طويل. جيت وما جيتكمش بيديا فارغين، جيتكم بهاد البقلاوه التركية ب la pâte filo، يعني في وقت وجيز راكم رايحين تخدموها. هنايا جبت لكم زوج انواع تاع la pâte filo. كما كنتوا تشوفوا عندي la pâte هذه مكتوب فيها pâte filo، بزاف شابه، بنت الهانيه يسموها. هذه هي اللي استعملتها انا، وهذه كاينه، هذه كنت شريتها من قبل، بصح صراحة ما عجبتنيش، الورقة تاعها تقطع وماهيش pratique بزاف للخدمة. كما كنتوا تشوفوا، شوفوا هاي كيفاش لقيت الورقة تاعها، يعني ما عجبتنيش نهائيا. قلت نعاود نخدم بها كاش حاجة واحدة اخرى. اللي استعملت هذه تاع بنت الهانيه، يعني بزاف شابه. كي كنت حطيت في story تاعي تاع فيسبوك، كنت حطيت هذيك البقلاوه، بزاف سقساوني قالوا لي واش من la pâte استعملتي. انا نقول لكم هذه هي la pâte اللي استعملت. اللي حبت يعني تشوفها هذه ديروا عليها capture، تشروها، تلقاوها يعني تتباع، وما شاء الله الخدمة تاعها، يعني غير الورقة الاولى برك هكا لقيتها شوية مقطعه في الوسط، ومن بعد ça y est وليت نخدم بها. لهنايا واش نسحق؟ نسحق رطل تاع كاوكاو كما كنتوا تشوفوا يكون محمص شوية، زدت له شوية تاع القرفه، وزدت له واحد زوج حتى لثلاثة تاع السمن كما راكم تشوفوا، يكون ذايب bien sûr. لهنا تحبوا تخدموها بسمن، تحبوا تخلطوا سمن وزبده، كما تحبوا. انا درتها بالسمن. ولا هنا درت ما كثرتش تانيك السكر، درت غير 3 مغارف ماهمش معمرين bien. ولا هنا عندي عطر الجوز، هذا العطر الجوز هو اللي خلى لها البنه تاعها تهبل، تقول ماشي كامل كاوكاو. المهم هاد يعني هنايا رطل تاع كاوكاو رايح يدير لك دالي 32 حبه، يعني كانت ورقة زوج وراقي كانوا كنت ضيعتهم. المهم نخلط هذاك السكر مع الكاوكاو، يكون محمص شوية، ماهوش مقلي bien، شوية يكون محمص ولايم بالمزهر كما راكم تشوفوا. هنايا ما استعملتش la vanille parce que déjà ني دايرة عطر الجوز ودرت القرفه كما كنتوا تشوفوا. هنا نخلو الكاوكاو تاعنا كيما هكايا، ماشي نشمخوه كامل حتى يولي كشغل تاع عجينه شوية. نجي لهنا نجيب ال plat تاعي، هنا ال plat تاعي اللي رفدت لي هاد السنيوه، ال plat تاع 40 على 35. نجي ندير فيها شوية هذاك تاع السمن كيما شفتوا، نحطها على جهة، ويكون عندنا العود هذا. sinon الا ما عندكش هذا تقدري ديري غير بالاعواد الشواء هذوك. هنا جيت نفتح la pâte تاعي، كما راكم تشوفوا الوراقي هادو، يعني ما شاء الله انا عجبتني بالبزاف. ما نخدم بالاخرى ملي وريتها لكم، هذيك مكتوب فيها pâte filo، بصح شنو ما عجبتنيش. يعني كنت دائما des fois نشري ال paquet كيما نشريه كيما نقيسو، نعاود نشري واحد اخر، des fois ندي منه غير زوج ورقات ثلاثة، فهمتوا؟ alors كي لقيت هذه عجبتني بالبزاف. والبنات اللي راهم يحوسوا اللي سقساوني عليها وين تتباع، تلقاوها عند اللي يبيع مستلزمات الحلويات اللي جاي جهة سبال تاع مير، يقولوا لها كيما هكا جهة سبال تاع مير bien sûr لهنا في الابيض سيد الشيخ. واللي ما مش ساكنين لهنايا يقدروا يحوسوا عليها، راني وريت لكم، قلت لكم ديروا عليها capture d'écran وشروها، يعني على ضمانتي ما شاء الله. انا غير شنو هنايا كنت شوية مقلقة نجري هذيك الورقة، لو كان ساعفت هاد زوج وراقي ما كانوش رايحين يتقطعوا لي. المهم نجي ندير كيما هكايا، درت سمن في الطبقة الاولى، ومن بعد نعاود ثاني كملنا من الفوقه وندور هكا كيما كنتو تشوفوا كيفاش حطيت هذاك العود تاعي، ونحط شوية كاوكاو. الكاوكاو نتوما تتحكموا فيه، تحبوا تحطوا شوية، تحبوا تحطوا بزاف، كيما تحبوا. المهم انايا هاد ال paquet كامل دالي رطل نتاع كاوكاو، يعني درت الحبة كبيرة ما شاء الله، ماهيش هذيك الرقيقة كامل اللي تاكلي غير la pâte ما فيهاش كاوكاو، لا لا خرجت ما شاء الله. ومن بعد ندورو كيما هكا، ومن بعد نزيرو عليها ونجيبوها نحطوها في ال plat تاعنا. bien sûr البنات كيما يعني وحده تكون مبتدئة ولا الورقات الاولين دائما يخسروا لك ولا، بصح ساع فيها راكي رايحة تنجحي فيها 100%، يعني سهلة وتخدميها في وقت وجيز. مثلا الا كانوا جايينك ضياف ولا يعيطوا لك الصباح يقولوا لك رانا جايينك. تقدري توجديها تحطيها لهم مع لاتاي مع العشية، يعني ما شاء الله. كيما كنتو تشوفوا هذه الورقة الزاوجه قلت لكم باللي انا ما سعفتهاش bien، بصح ça y est دوكا من هادو دوك الاخرين كامل يخرجوا لي ما شاء الله. واللي ننصحكم تانيك البنات كي تكونوا تخدموا هادوك الوراق اللي راهم على جهة، انا شتو خليتها مغلفه بال sachet تاعها، وشنو ردوا بالكم غير تنحوها من هذيك ال sachet parce que رايحة تيبس. وإلا كانت يدكم ماهيش خفيفة دائما عاودوا لايموها في سربيته فوطه تاع المطبخ، لايموها هكا باش ما تنشف لكمش وما يولوش يتكسروا لكم. وهنايا انا ما كنتش نكثر بزاف هذاك السمن parce que déjà هو يقهم، وانا مانيش حبتها تجي تقهم بالسمن. حبيت حاجة تكون شابه. هنا كانت عندي هذه، كانت عندي طلبية تاع عروسه دات عليا 4 les modèles تاع gâteau. Bon درت لها قريوش راني مصورته لكم، درت لها قريوش، درت لها صابلي، ودرت لها مشوك راني حطاته معكم في القناة، وصابلي تاني تاع الكيله راني دايرته معكم في القناة، البقلاوه تركيه هذا وين راني نحط لكم فيها، والقريوش راني مصورت لكم فيديو ان شاء الله راني نحطه لكم بالك مور هذا باذن الله. الا لقيت تفاعل bien sûr في هذا راني رايحة نرجع ان شاء الله بقوة. كما قلت لكم البنات انايا سبب الغياب تاعي هو كان تليفون تاعي كان خسر لي. كنت مصوره les vidéos، تعرفوا غاطوني فيه واحد les vidéos راحوا لي فيه، كنت مصوره بزاف les vidéos شابين وكنت نعجز باش نحطهم، و bien sûr كيما كنت نلقى تفاعل ما كنت نعجز باش نحطهم. ومن بعد كي خسر لي تليفون تاعي ديتو réparateur، كي ديتو réparateur ضرب عنده شهر كامل هو عنده، وانا كنت سافرت، كنت راحت ل Alger، كنت راحت لدارنا، ومن بعد خلاص ما نفحتليش باش نزيد نصور ولا ندير حاجة ولا. اصلا كي نكون بعيدة ما نكونش libre كيما كي نكون في داري. Alors حتى كي جيت سقمتو، و malgré راني مصوره les vidéos فيه، بصح وشنو راني ثقيلة باش نحط، ما نكذبش عليكم. الا لقيت الدعم من عندكم bien sûr و هكا تزيدوا تشجعوني اكثر ونزيد نحط لكم الوصفات bien sûr اللي نكون نخدم بيهم. و déjà انايا كي شغلت هاد الايامات مانيش نشد بزاف les commandes، راني وليت نشد حساب حقي هذاك ما كان، parce que كنت نسهر بزاف في الليل وكنت يعني ضريت صحتي بالبزاف. Alors وليت نخدم على حسابي هذا ما كان. وشنو هاد الطلبيه برك اللي جاتني من وحده عزيزه عليا ما قدرتش نردها، alors خدمتها لها ولا غير سهرت معاها في الليل، والصباح قيس 10 كانت داتهم. يعني درت لها من كل نوع درت لها 40 حبه. وشنو هذه برك اللي درت لها جاتني في ال paquet جاتني 32 حبه. Alors داتهم غدوه من داك 10 تاع الصباح، كانت مسافرة بيهم والحمد لله، يعني عطيتهم لها في الوقت اللي تفاهمنا عليه. وكي يعني المهم انا قلت لكم باللي les commandes هذوك اللي كنت نفورسي على روحي بالبزاف وكنت هذوك حبستهم، مانيش نخدم بديك الطريقة parce que صحتي تعبت بالبزاف، ومع سخانه على بالكم سخانه كامل ولينا نخدموا على حسابنا. وفي الشتاء ان شاء الله ربي يعمل تاويل رانا نعاودو نرجعوا بقوة ان شاء الله. كيما المهم راكم تشوفوا لهنايا هذاك السمن تاعي كي تشوفوا هذاك السمن باللي جمد لكم، عاودوا سخنوه شوية وعاودوا خدموا به عادي. ونجيبو نحطو bon درنا الورقة الاولى. شوفوا من بعد الوراقيه البنات ولاو لنا ولاو الوراقي يعني مسكمين، ما همش مقطعين، ما هم حتى حاجة، يعني خرجوا ما شاء الله. قلت لكم باللي هاد la pâte عجبتني بالبزاف، وان شاء الله مانيش راح نبدلها bien sûr ولا كنت لقيتها دائما. Déjà مول الحانوت كان وصا قال لي ولا يعني كي تخدمي بها قولي لي كيفاش جاتك، est-ce que جاتك مليحة ولا لا، باش نولي نجيبها هي. انا نقول بلي la pâte خرجت ما شاء الله، حتى القرمشه تاعها هايلة، راكم سمعتوها في اول الفيديو، يعني واحد القرمشه bien sûr ماشي انا اللي كنت ناكل فيها، كان ولد اختي هو اللي كان ياكل فيها. C'est pour ça قلت لكم باللي درت لكم، قلت له كل هذيك الحبة باش يشوفوا القرمشه تاعها كيفاش دايرين، parce que انا حبست الحلويات نهائيا، مانيش ناكلهم نهائيا parce que راني في ريجيم، وان شاء الله ان شاء الله. باذن الله. تحبوا نشارك معكم الوصفات تاع الريجيم تاعي، مع انه مانيش ندير وصفات، يعني حرمت روحي من شي صوالح، حرمت روحي منهم ولقيت نتيجة ما شاء الله والحمد لله يا ربي. صحتنا هي اولى من كل شيء. المهم كما راكم تشوفوا حبيباتي، ان شاء الله قلت لكم راني نعاود نرجع لكم بفيديوهات الا لقيت bien sûr الدعم تاعكم، ولا ما لقيتش الدعم راني رايحة نحي القناة نهائيا، خاطر على بالكم باللي الفيديوهات يشدوا الوقت. déjà هذا راه عنده سمانه من اللي صورته حتى اليوم باش كتب ربي وراني جيت نحطه لكم. المهم لهنايا كيما كنتو تشوفوا بعد ما كملت كامل هذوك les boudins تاوعي، جيت لهنا هذاك السمن عاود سخنته شوية وجيت راني من الفوق نمسح كيما كنتو تشوفوا، ما نكثرش كمية كبيرة باش ما تجيش مقهومه. وتاني كي البنات وجيت نقول لكم تقدروا تعوضوا السمن بالزبده، تقدروا تخلطوا السمن والزبده كيما حبيتوا. لهنايا شوفوا نسيت باش نقطعها، صدقوني هنا دخلتها الكوشة واحد 5 دقائق، عاود خرجتها قطعتها وعاود رجعتها الكوشة. وكيما شفتوني درت انا ثاني كسمن مع الاطراف parce que دراري يبغوا ياكلوهم. لهنا بعد ما طابت لي من تحت عاود شعلت لها من الفوقه، ومن بعد كي نحيتها وهي سخونه، العسل bien sûr خدمته في الدار ماهوش مشري. الوقت اللي كنت نطيب كنت نخدم فيها كان العسل تاعي يطيب. ومن بعد راني نسقي فيها كما كنتو تشوفوا هنايا رطل تاع كاوكاو درت له 700 غرام نتاع العسل، يعني زدت شوية زيادة هكا باش تشرب وتجي شابه. وخليتها يعني باتت حتى غدوه من ذاك الصباح، قطعتها ودرتها في les caissettes وقدمتها، والاطراف هادو كلاوهم دراري، يعني خرجت ما شاء الله. صدقوني يا البنات واحد الذوق فيها يهبل، surtout كي زدت لها شوية تاع القرفه وزدت لها العطر تاع الجوز، مدت واحد النكهة بزاف شابه مع الكاوكاو، كان شوية محمص ماشي حاجة كبيرة، parce que هذه ما تشدش بزاف طياب في الكوشة ماشي كيما البقلاوه الاخرى. كما كنتو تشوفوا هنا بعد ما طابت وعسلتها كامل، درت لها شوية هذاك ال pistache، faux pistache ماهوش pistache، faux pistache درت لها من فوق. وان شاء الله تكون نالت اعجابكم، نقول لكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله.